دعا فتح الرزق، اس دعا کو روزانہ صرف ایک بار سن لیا کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو وسعت و برکت والے رزق کے خزانے عطا فرمائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا قائم یا دائم وارزقنا وأنت خير الرازقين، يا أحد يا صمد وارزقنا وأنت خير الرازقين، يا باذخ يا فتاح وارزقنا وأنت خير الرازقين، يا ظاهر يا باطن وارزقنا وأنت خير الرازقين، يا نفاح يا مرتاح وارزقنا وأنت خير الرازقين، يا عالم يا حاكم وارزقنا وأنت أنت خير الرازقين، يا قادر يا مقتدر وارزقنا وأنت خير الرازقين، يا كبير يا متكبر وارزقنا وأنت خير الرازقين، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز، ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين، فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم، سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد، اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب، رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة، اللهم صل على محمد وآل محمد، رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.